Hello, I'm Dima Al-Babidi and this is Witness I. حلقة جديدة من محكمة غزة، أرحب بكم. واليوم معنا شاهد ناجي من حرب الإبادة في غزة. هذا الشاهد حضر عدة أشهر خلال الحرب ونزح عدة مرات وفقد عدد من أقاربه هناك قبل أن يتمكن من الخروج بصعوبة ليتابع حلمه في دراسة الطب ويكمل هذه المسيرة التي كان قد بدأها ما قبل حرب الإبادة. نرحب اليوم بضيفنا أسامة الهبيل وهو طالب في كلية الطب. أهلا ومرحبا بحضرتك يا أسامة. حياكم الله. أهلا بك، ونبدأ بالتعرف عليك. ما قبل 7 أكتوبر، من هو أسامة؟ بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم. أولا الرحمة والخلود لشهدائنا الأبرار والشفاء العاجل لجرحى والفرج العاجل لأسرانا ونصرانا، ونسأل الله أن يزيح هذه الغمة عن أهلنا في غزة إن شاء الله. أنا الطالب أسامة خالد الهبيل، طالب طب سنة رابعة. قبل 7 أكتوبر كنت أدرس في جامعة الأزهر غزة في كلية الطب البشري، سنة ثالثة قبل الحرب. بدأت الحرب في 7 أكتوبر وهكذا تغيرت الحسابات. نعم. كنت لما بدأت الحرب في مدينة غزة؟ صحيح، كنا في مدينة غزة. ماذا تذكر عن 7 أكتوبر، عن صباح 7 أكتوبر؟ صباح 7 أكتوبر احنا نزلنا نصلي الفجر في مسجد الخالدي. كنت أنا وصديقي، فما نتفاجأ إلا حدث 7 أكتوبر، صواريخ طالعة. طبعا مسجد الخالدي مطلع بحر غزة، صحيح، فبالتالي طلع عندك البحر، الرؤية مكشوفة. الرؤية مكشوفة ومن كل حدب وصوب زي ما بيقولوا. فبدينا الصواريخ تطلع صواريخ على الغلاف وعلى باقي المناطق فلسطين المحتلة. بعدين بدينا نسمع الأخبار إنه الجيش الكتائب القسام بدأت تدخل على مستوطنات غلاف غزة، أو شفنا الفيديوهات. بالبداية أنا صراحة ما كنا مصدقين اللي كنا نشوفه، لا أحد ما طلعت الأخبار بشكل أكيد وطلعوا بخطاب يعني إنه بدأت معركة طوفان الأقصى. كنتم متوقعين إنه ما بعد هذه المعركة يوم 7 أكتوبر تستمر الحرب بهذه الشراسة؟ والله إحنا بحكم إنه إحنا عايشين في غزة، ففي تصعيدات وحروب دائما وأبدا، فإحنا كنا متوقعين صراحة إنه تمتد 2 3 4 5 نص سنة، لكن بهذا القدر وبهذه الشراسة ما كان حدا أبدا متوقع. مع بداية حرب الإبادة بدأت رحلة نزوح العائلات، خاصة أنه التهديد للمنطقة اللي أنت كنت فيها كانت من أول 4 أيام أعتقد. صحيح، إحنا تقريبا منطقتنا، أنا ساكن في منطقة اسمها منطقة أبراج المخابرات، وجمنا في أبراج اسمها أبراج الكرامة. فهذه المنطقتين أول مناطق أجاهم تبليغ إنه اخلوا من المناطق هاي. رابع يوم الحرب، ثالث أو رابع يوم. فإحنا بحكم إنه إحنا دائما بنخلي من المنطقة هاي في الحروب السابقة، فإحنا أخلينا ورحنا باتجاه الداخل، باتجاه منطقة الشيخ رضوان. وبعديها فعلا صار القصف. حتى بالمناسبة في كثير عائلات ما صدقت الخبر واستشهدت تحت الأبراج وتحت الأنقاض، وما حدا قادر يطلع حتى لأنه هذه كانت أول مرة بتصدر فيها أول مرة. فالناس ما بين مصدق ومكذب يعني. هذا كان النزوح الأول. صحيح. من بعدها يعني حتى لحظة مغادرتك غزة كم مرة نزحت الأسرة؟ احنا داخل غزة نزحنا من المخابرات للشيخ رضوان. بعدين أنا رحت أنا وأخوي ورحنا على معسكر الشاطئ. بعدين صار قصف عائلتنا، عائلة الهبيل، دار عمامي، قصفوها اليهود واستشهد منهم 7. ابنة عم أبوي وأبنائها وأحفادها استشهدوا في هذه الضربة. فإحنا قررنا إنه نخرج من مخيم الشاطئ، رجعنا الشيخ رضوان، ومن الشيخ رضوان في 7 أو 8 يوم الحرب خرجنا خارج غزة باتجاه دير البلح إلى المنطقة الوسطى. انتهت رحلة النزوح هيك؟ يعني كم مرة بتعد لنا؟ أنا هيك نزحت أنا جوا غزة خلينا نقول مرة مرتين. بعد كذا نزحنا على دير البلح، بعد فترة نزحنا على منطقة المواصي، بعد فترة نزحنا على رفح. فأنا آخر نزوح شاهدته نزوح رفح. بعدين أنا خرجت من غزة، لكن باقي العائلة شهدت نزوح يعني أكثر من نزوح بعد كده. طبعا لأنه رفح تدمرت بالكامل، وخان يونس أيضا رجعت تدمر 80% منها. فالعائلة مستمرة حتى اليوم للأسف في أهوال النزوح. بيت أهلك راح صحيح؟ أو هو منطقة خطيرة المنطقة الآن منطقة خطيرة للأسف، وفي أي لحظة
مجبرين على الخروج يعني. طيب أنا بدي أستغل فرصة أن أنت شفت منطقة المواصي يا أسامة. دائما يعني الجيش الآن، الجيش الإسرائيلي بيقول للناس اذهبوا إلى المواصي، منطقة آمنة، منطقة كذا. ممكن توصف لنا منطقة المواصي كنازح، بعين نازح؟ صحيح، أنا نزعت في المواصي. منطقة المواصي عبارة عن خلينا نقول قبل 7 من أكتوبر كانت عبارة عن منطقة فقط زراعية، وهي تعتبر من السلة الغذائية لقطاع غزة. فهي كانت فقط عبارة عن منطقة زراعية، بيوت صغيرة، حتى بيوت قديمة. فلما صار 7 من أكتوبر والناس نزحت لمنطقة المواصي، الآن منطقة المواصي عبارة عن منطقة مكتظة بالخيام. عبارة بس عن هل فيها أي مرافق، أي خدمات، أي مستشفى، لا، أي عيادة؟ حتى مستشفى ما فيها، لا ما فيها شيء. هي حرفيا منطقة زراعية. أقرب مكان لها خلينا نقول مستشفى ناصر اللي بيبعد عنها تقريبا 5 كيلو. هذا أقرب تقريبا. مشفى. طبعا الطريق خطر على مشفى تقريباً. ناصر. صحيح، يعني الآن الاحتلال متواجد في منطقة ناصر، حتى إذا مش متواجد حاليا بسهولة بيقدر يصل للمنطقة، ومنطقة إخلاء تعتبر. بمعنى إنه الاحتلال اللي بيدعها منطقة إنسانية، هي منطقة أصلا غير مهيئة لاستقبال الناس إطلاقا. هذا لو إحنا اعتبرنا إنه المنطقة كمنطقة إنسانية، كمرافق صحية وحيوية، لكن حتى كمان من ناحية الأمن ما في أمن. يعني أنا متابع الأخبار، يعني أنت لا تسترك سوى قماش الخيمة حرفيا. ولو أنت بدك مثلا في موضوع الخلاء، الحمام، المطبخ، بدك تضطر تعمل حاجة إضافية إلك لحالك لخيمتك، أو ممكن كل مخيم يكون له حمام، حمامين، أعزكم الله، وزي هيك يعني. فبالتالي الوضع أبدا غير إنساني إطلاقا. وهذا ما يفسر هذا في حال كان في متسعة أصلا للناس، لأنه منطقة المواصي تمثل فقط 3% من مساحة غزة، فبالتالي هي مش مهيئة لاستقبال 1.5 مليون نازح. ولو ذهبوا هناك الظروف والحياة غير إنسانية. كيف شعور الحياة في خيمة؟ والله أنا يعني بأحمد الله عز وجل، أنا ما عشت في خيمة، لكن في رفح ما كنا ما بين إنه نعيش في خيمة أو نعيش في حاصل عبارة عن تحت كل بيت عبارة عن منطقة للأجار، ممكن يعملوا اللي هي المنطقة المخصصة للمحلات التجارية. صحيح. فإحنا عشنا فيه، وكانت بصراحة الحياة كتير سيئة، ما في حمامات، ما في خدمات، ما في شيء. وطبعا في الشتاء برد والأمور اللي زي هيك، وما في أمن وأمان لكن بتضل في جميع الأحوال أفضل من الخيمة. الخيمة بصراحة كحياة صيفا جحيم وشتاء زمهريرة حرفيا. أنا إخواني عاشوا في خيمة، لكن الحمد لله الآن رجعوا على بيتهم في منطقة المخابرات، لكن مهددين في أي لحظة إنهم يخلوا. يعني ونحن نسجل هذه الحلقة هناك أصلا تهديد لهذه المنطقة. طبعا هي أساسا من ضمن المنطقة الحمراء، لكن الناس حاليا رافضة تنزح. ما في بديل. ما في بديل. وإنك تنزح غالي شوي الوضع، يعني الأجار غالي، إنك تستأجر طبعا ما في شاحنة، إنك تستأجر ممكن عربة يجرها حمار، عزكم الله، خيل، حاجة زي هيك. هاي الموجود، وطبعا بأجارات غالية. فحتى لو كان الشخص لم يفقد مصدر دخله، المعظم فقد مصدر طبعاً. دخله، لا يستطيع أصلا تحمل التكلفة. طبعا. وفي المقابل ما في منطقة يروح عليها. حتى المواصي مكتظة، دير البلح مكتظة. الناس يعني الآن من شمال غزة بتنزح للجنوب، سواء دير البلح أو المواصي، وبتدفع أجار غالي، وبترجع خالية الوفاض لغزة. ما في أي مكان، ما في أي مكان يستقبلهم، ولا حتى في أمان، ولا أمان طبعا. خلال من بداية حرب الإبادة لحد اليوم، كم فقدت من الأقارب؟ مين أعز الناس أو أقرب الناس إليك اللي استشهدوا في هاي الحرب؟ والله هو بلا شك يعني أقرب الناس إليه زوجة أخوي استشهدت عندنا في البيت. كان في إسعاف على باب المنزل، فالاحتلال الإسرائيلي قصف الإسعاف وقصف الدار بالمقابل. فزوجة أخوي كانت قاعدة على الأرجوحة، على المرجحة، معها بنتها، فاستشهدت وبنتها تصاوبت يعني، بس الحمد لله تعافت الآن. في العيلة تركت وراءها أطفال آخرين. طفلة واحدة. يعني لابد أن نتوقف عند هذا الحدث. يعني استهداف زوجة أخيك رحمها الله في داخل المنزل وهي آمنة مدنية، والضربة كانت لسيارة إسعاف. صحيح. والمشاهد كانت موجودة وصادمة يعني للمتواجدين خارج غزة. إنه كيف الاحتلال بخصف إسعاف. طبعا هذا احتلال نازي، ما كان في حدا الإسعاف بعد هيك عرفتوا الناس المجزرة هاي راح خلالها استشهد خلالها عائلة جيراننا تقريبا 7 أو 8 أفراد، ومن عائلة الجيران. والصراحة الإشي الأبشع والأكثر فظاعة كان إنه في
اطفال ما بعرف تقريبا ما بين 5 6 7 منهم من الناس اللي نازحين في بيوتنا للاسف بترت اطرافهم، ايديهم رجليهم بترت للاسف. هاي انا بعتبرها الاكثر فظاعه. بنت اخوك كيف وضعها اليوم الصحي؟ اليوم الوضع الصحي كثير منيح الحمد لله يعني. واخوي بيشتغل يعني في متطوع في مؤسسه دوليه، فاغلب الوقت بتمكث عند بيت يعني عند دار سيدها. إلى أي مدى عبء نفسي واجتماعي جديد يضاف للأسرة اللي هي أصلاً نازحة وفاقدة أمانها وفاقدة هذه الإنسانة اللي كان جزء من عائلتهم، إلى أي مدى صعب كمان فجأة هذه الطفلة تتحول ليتيمة؟ والله يعني اللي داخل غزة بيحاولوا يعملوا قدر الإمكان إنهم يضلوا مع أخوي يواسوا أخوي. إحنا اللي برا غزة يعني كثير متألمين على الوضع، لكن ما باليد حيلة. فهذا الإشي بخلينا نزداد ألماً فوق ألم، إنه الواحد بيشوف أخوه سواء أو الوالد بيشوف ابنه في غزة صار يعني فقد زوجته وابنته الآن يتيمة، وهو مش قادر يرعاها لأنه برضه عنده مصلحة لازم يوفر الغذاء والشراء ومصدر دخل. فإحنا فوق الألم، ألم الفقد، في ألم إنه مش قادرين نواسيه، مش قادرين نوقف معه. والحمد لله على كل حال. غير زوجة أخيك حكت لي إنه كان في شهداء من العائلة. صحيح، إحنا فقدنا كثير على مستوى العائلة. ابن خالي استشهد، ابن خالتي الثاني في بداية الحرب هو وزوجته راحوا، كانوا رايحين يرجعوا على بيتهم على شاطئ البحر، فبدهم ياخذوا أغراضهم عشان ينزحوا بعديها، فالاحتلال خطفهم الاثنين وخلف وراءهم تقريبا 5 أيتام حاليا. أولاد عم أبوي في ضربة واحدة برضه في رفح استشهدوا. عمي صياد قبل فترة بسيطة راح مصدر دخل يوفر لأبنائه لقمة العيش، نزل على البحر. طبعا ما رضي أي حد من أولاده يجي معه، قال أنا لحالي بخاطر، فاستشهد. أولاد عمي قبلها بأيام برضو نزلوا على البحر. إحنا عائلة كعائلة يعني حرفتها الأساسية الصيد. حرفتها الأساسية الصيد، لأنه إحنا أساسا مهاجرين من قرية اسمها جورة عسقلان. فبالتالي أولاد عمي راحوا يصيدوا، فالاحتلال الإسرائيلي ألقى القبض عليهم وحتى الآن في السجن. في برضو أولاد عمي تانيين استشهدوا. يعني تهمتهم انهم صيادين رايحين يدوروا على لقمة العيش في ظل الخطر، لانه هم الان ما بين خيارين: اما يموتوا هم وعائلاتهم جوعا، او يموتوا من قصف الاحتلال وزوارق الحربيه. وهو بايده حرفه، فبقول لك يعني اخاطر احاول اوفر. ما في بديل، ما في اي معلومات عنهم المعتقلين، ما في اي معلومات، وحتى هيئه الاسرى ما قدرت تصل لاي معلومات، ومش معروف هم في أي سجن، في أي مكان، في أي معتقل. أتمنى يكونوا بسلامة إن شاء الله ويرجعوا بالسلامة. أيضا يعني كل شخص من أهل غزة فقد مجموعة من أصدقائه، ولا أعرف إن كان أيضا طال فقد أصدقائك. إحنا على مستوى الأصدقاء، على مستوى خلينا نقول الحارة، فقدنا كثير أصدقاء عزيزين. طبعا كل فقد الواحد بيستشعر معه الذكريات اللي عاشها مع هذا الشخص طبعا، لأنه إحنا في غزة مش عبارة عن أرقام. إحنا كل إنسان له حلم وطموح وغاية وأهل وأسرة وغاية إنه يصل إلها في الحياة. فكثير أصدقاء من اللي تربيت معهم في المسجد، في الحارة، اللي كنا نلعب، اللي كنا نعمل حتى مشاريع مع بعض، استشهدوا. على مستوى الجيران استشهد منهم، على مستوى أصدقاء المدرسة استشهد منهم كثير، مستوى أصدقاء خلينا نقول أصدقاء الكلية الطب في منهم كثير دكاترة استشهدوا، من أعز الناس كانوا علينا. صحيح، يعني عدد كبير من الكوادر الطبية استهدف في هذه الحرب، سواء أكاديمي أو ممارس للمهنة. أسامة، ماذا يعني أن يستهدف الجيش الإسرائيلي الحارة والشارع وأصدقاء الطفولة ومدرسين الجامعة والأقارب؟ برأيك يعني ما الرسالة التي يريد إيصالها الاحتلال من طبيعة هذا الاستهداف؟ الاحتلال الإسرائيلي من خلال الأمر هذا بيسعى أنه حرفياً وبلا مبالغة يقتل معنى الحياة في قطاع غزة. يعني ما المقصد من استهداف الأطفال والصحفيين والكوادر الطبية اللي هم أصلاً بالأصل مدنيين وما عندهم يعني تمام. الكوادر الطبية بتعالج الناس، تمام. الأطفال شو بتعمل، شو ذنبها؟ فهو بده يقتل أي معنى للحياة في قطاع غزة عشان ما حدا يفكر يرجع يعيش بسهولة. يعني أنت تركت غزة من فترة حديثة جدا. صحيح. لكن لما ترجع غزة إن شاء الله أن تعود إلى غزة لن تجد غزة التي اعتدت عليها. صحيح طبعا. إلى أي مدى هذا الأمر مؤلم؟ هو مؤلم جدا. يعني المنطقة اللي أنت تربيت فيها، المدينة اللي أنت ترعرعت فيها، اللي عشت طفولتك فيها وشبابك فيها،
اللي كنت بتبني احلامك وطموحاتك فيها، اللي لك اصدقاء فيها، في غضون اشهر قليله تصبح يعني رمادا، وتصبح يعني انقاضا وردما. طبعا الامر كثير محزن. يعني انا الان طلعت من غزه وهو كان في كثير قصف وكثير مباني مردمه وكذا، لكن عندي تخيل للموضوع. لكن الباقي الناس اللي من غزه، اللي من خارج غزه، اللي بدهم يرجعوا غزه اطلاقا مش حيستحملوا الوضع، ومش مش حيتخيلوا بشاعه الموقف. طبعا صدمه كبيره. دعني أذهب إلى فصل آخر، وحضرتك اليوم الدكتور أسامة. خليني أحكي الآن، وقبل أن تنهي مسيرتك الطبية تطوعت في المستشفيات. صحيح. فترة تطوعك ماذا رأيت؟ ما أبرز المشاهد التي لا يمكن أن تغيب عن مخيلتك؟ والله أنا لما نزحنا من غزة رحنا على دير البلح. فابن خالتي طبيب، تمام، طبيب عام، كان خريج جديد من الجامعة الإسلامية في غزة. فقال لي شو رأيك تتطوع، وخصوصا إنه ما في دكاترة، حرفيا ما في كوادر طبية كثير، والإصابات كثيرة، ومستشفى الشهداء الأقصى يعتبر المستشفى إذا مش الوحيد يعتبر الرئيسي في مدينة في محافظة الوسطى بشكل عام. فأنا نزلت تطوعت بحكم إنه أنا مخلص تقريبا كنت 2 أو 3، فما حأدخل عمليات أو كلام زي هيك. فأنا كنت متطوع بشكل عام في التغريز، التخيط. فكان يجي دائما وابدا هيك، احنا كنا نسميها ساعه الذروه. يجي فجاه مرضى جرحى كثير من قصف عمارات، قصف ابنيه، فالمكان كثير يكون مكتظ. فالدكاتره والاطباء المختصين في موضوع الجراحه العامه او التخيط او التغريز او العمليات ما يكونوا فاضيين للامر هذا. فالمتطوعين الشباب اللي زينا هم يمسكوا الموضوع هذا. وطبعا في فقر معلومات، لكن ما في خيار ثاني، فتعلمنا وش بتقدر تقول نوعا ما اتقنا الموضوع. فصرنا نشيل كهل كبير، يعني جانب كبير من كهل الدكاتره، ان هم يكونوا هم يركزوا في الحالات الصعبه والاختصاص. بالضبط، في النزيف، خصوصا في الحالات اللي فيها نزيف، واحنا نختص موضوع التخييط والتغريز والامور هذه. لما دخلت كليه الطب كان في مخيلتك انه يكون تدريبك العملي بهذه الطريقه؟ صراحه اطلاقا. يعني الطموح كانت مش زي هيك، والمستقبل كان اكثر اشراقا خلينا نقول. طيب، احنا دائما كنا بنسمع يعني من ضيوفنا السابقين من وجهة نظر الجريح أو المصاب، ما وجدت سرير يضعوني عليه، قريب استشهد لأنه بقي ينزف، ما كان في طواقم طبية كافية. الآن بدي أسمع من وجهة نظر طبيب في المستشفى، يعني ما شكل الحمل الذي يتحمله الطبيب خاصة في ساعات الذروة كما وصفتها؟ ساعات الذروة هو في أكثر من شيء حاب أعلق عليهم. أولا إنه الدكاترة بيكونوا في حالات خطيرة مخيرين ما بين هذا الجريح إنه منقذه ولا هذا الجريح. لما تكون الحالات خطيرة، فهذا بيعتبر أصعب قرار على الدكتور. يعني مثلا لما يكون شابة أو شاب يعني في عز شبابه، أو مريض، أو خلينا نقول جريح مسن 50 سنة، جريح لا ممكن يكون حالته أفضل للعلاج، لا جريح ثاني ممكن بعد 10 دقائق ما نقدر نلحقه لأنه ما في أدوات، ما في أجهزة طبية كفاءة. فهذا يعتبر من أكثر القرارات صعوبة على الطبيب إنه يتخذها. موضوع ثاني يعني نفسيا مدمر طبعا. أنت بدك تختار مين يعيش ومين يموت. بالضبط. فأنت كأنك يعني هو صحيح إنه الدكتور ما بيكون عليه ذنب في الموضوع هذا، بس بيضله إنه أنا نفسي أعيش الحالتين، نفسي أنقذ الحالتين. موضوع ثاني بالنسبة للأسرة والأمور هاي، ما الجرحى كان يجي عندنا من كثر ما في أسرة، ما في أي مكان نضع فيهم، فكانوا نعالجهم على الأرض. تمام. طبعا الأرض ما في مكان آمن، ما في مكان نظيف إنه نعمل مشكلة عملية. التلوث طبعا كبيرة جدا. يعني الآن هذا بتحكي عن دم. يعني الجريح هذا إذا إحنا نجحنا في إنه نعالجه في خطر إنه يكون عنده انفكشن، أو يكون عنده التهاب، أو يجي له حاجات أو عدوى أو كثير عالية حتكون موجودة. مشكلة ثالثة لما أنا شفتها في موضوع التخييط والتغريز، إنه كانوا يجينا حالات ما في بنج في المستشفى، كنا نغرز بدون بنج. فإنك أنت كطبيب أنت ما بتستحمل تسمع آلام ووجع مريضك، بتحب إنك تعمل له أي شيء يخليه في أتم الراحة يعني.
فبنعمل لهم بدون بنج الألم التوجع، خصوصا الأطفال، خصوصا في بعض المناطق في الجسم أكثر حساسية للألم، فيها أعصاب كثيرة وزي هيك يعني. فكثير الأمر بيكون مرهق للطبيب. هذه التجربة ماذا غيرت في شخصيتك يا أسامة؟ التجربة هذه يعني على الصعيد الطبي خلتني صراحة إنه أكثر رغبة في إني أصير طبيب بإذن الله، طبيب ماهر أقدر أفيد شعبي وأمتي في المستقبل يعني. أكون أكثر كفاءة وأكثر مقدرة على إني أقدر أعمل عمليات يعني الله عز وجل يقول في القرآن: ومن أحياك فكأنما أحيا الناس جميعا. فإني أكون قادر على إحياء هؤلاء الجرحى، هؤلاء المرضى. وخصوصا أنه الآن مدينة غزة تفتخر الكثير من الدكاترة والأطباء يعني الاستهداف للكوادر الطبية لا يأتي كما الهدف الذي تريده إسرائيل، هو إرعاب أو ترهيب الجيل القادم من الأطباء إطلاقا. إحنا الحمد لله وعندنا أكبر مثال للموضوع هذا الدكتور حسام أبو صفية، فك الله بالعز أسره. آمين. يعني الدكتور حرفيا ما له أي علاقة بفصيل ولا تنظيم، اللهم حب إنه يمتهن مهنته الإنسانية. فالاحتلال الإسرائيلي أخذه بس بناء على إنه بيمتهن هاي المهنة الإنسانية وبيعالج الجرحى اللي هو بيحاول يقتلهم. فهم الاحتلال الإسرائيلي منذ الأزل، أي احتلال حتى غاشم، هدفه من أهدافه في الحرب الدكاترة والكوادر الطبية. فإطلاقا هذا الشيء بخليني، هذا ما بترك عندك شيء من الرهبة؟ إطلاقا، بخليني أكثر إصرارا وأكثر عزيمة إنه أصير دكتور، وزي ما قلت إنه أرجع أفيد أمتي وشعبي بإذن الله. طبعا إن شاء الله بتصير دكتور ومتخصص وبترجع بتفيد بلدك، وإن شاء الله بنكون يعني على الأقل تجاوزنا مرحلة الحروب، تشتغل في جو سلمي أكثر. لابد أن ننوه أيضا أنه حتى بعد ممكن أنت ما خرجت من غزة صار في المجاعة الشديدة، وكانوا الأطباء كمان مش لا يجدوا ما يسد جوعهم. صحيح. يعني هم كانوا جزء من، يعني كان المريض أو المصاب جائع والطبيب جائع. صحيح. وهذا بحد ذاته يعني خلينا أحكي ظروف غير تقليدية أو غير إنسانية بيشتغل فيها الطبيب. طبعا يعني المجاعة اللي صارت الطبيب كان يعني أنا زي ما قلت لك عندي أمثلة في أصدقائي اللي في غزة، وفي ابن خالتي بيمارس الآن مهنة الطب. بيكونوا حرفيا جعانين. لقيت الجريح تمام جعان وهو أصلا منزف، لكن الطبيب اللي بده يبذل طاقة الآن وبده يعالج الجرح يركز. كيف بده يركز؟ فهم الآن بدون تركيز، جائعين، غير آمنين، خائفين، زيهم زي باقي الشعب، زيهم زي الجرحى. حتى في أي لحظة ممكن المستشفى تقصف زي ما شفنا في قصف مستشفى ناصر، مستشفى الأوروبي. خايفين على عائلاتهم. خايفين على عائلاتهم. بالنسبة لموضوع الجوع طبعا جعانين، لكن في بعض الأوقات لو قلنا إنه المستشفى من خلال تكية أو جمعية خيرية قدرت توفر أكل. في أمثلة في غزة الأطباء لما يجيهم وجبتهم اللي هي أساسا ما بتكون كافية له، إيش بيعمل؟ بروح بيوديها على بيته لزوجته ولابنه، لأن هم أولى. فهاي ولأن هو مرابط في المستشفى فمش قادر يقوم بالأعباء الثانية عليه كأب. صحيح. يصف على طابور المية وعلى طابور الطعام وما إلى ذلك. طيب حكيت أن أنت ضليتك متمسك بحلمك وبدأت يعني فصل جديد من فصول الحكاية مع أسامة. خبرنا عن الفترة اللي قررت تطلع فيها تكمل دراستك برا. والله أنا بصراحة لما القرار هذا يعتبر من أصعب القرارات في حياتي، لأنه أنا كأسامة كثير مرتبط في غزة وكثير متعلق فيها. ولما أخذنا القرار، أنا القرار له قصة فعليا، إنه الوالد في 5 أكتوبر، الوالد كان يشتغل في الأمم المتحدة الآن متقاعد الأونروا، ففي 5 أكتوبر كان له شغل في القدس، فراح على الشغل العمل اللي هو ذاهب له يعني. وصارت أحداث 7 من أكتوبر وظلوا هناك. انحجز تقريبا في رام الله ما يقارب 3 شهور، وما كان قادر يحصل على عدم ممانعة أنه يروح على الأردن، ومن خلال الأردن على مصر. بعد سعي من الأمم المتحدة قدر أنه يروح على الأردن ومن خلالها على مصر. فلما راح على مصر من هنا بدأت حكاية الإصرار من الوالد. صار يصر علي، يعني هو ما قدر يرجع غزة، ما قدر يرجع إطلاقا. ولا اليوم يعني أنا برضو الوالد والوالدة كثير متعلقين في غزة. فالوالد من هنا بدأت حكاية الإصرار، بدأ يصر. إخواني يصروا علي، الوالدة تصر علي لأكثر من هدف. أول هدف إنه بدهم يعني أكون طبيب العائلة، وهذا هدف سامي صراحة. فإنه لا، كمل تعليمك، ارجع لغزة فيدها كدكتور،
انت الان زيك زي الباقي، ما انت قادر تكمل تعليمك، قطعت نص الطريق، خساره يضيع السبب الثاني انه برضه الوالده كانت خايفه الفتره هذيك، كانوا الاحتلال الاسرائيلي بيتعمد ياخذ الشباب على الحواجز فكانت خايفه علي في الموضوع هذا، فخلتني يعني اصرت برضه اني اطلع لخارج مصر، فخرجت. فهم دفعوك دفعا الى هذا. دفعا. انا الان يعني القرار كان صعب، يعني ما بقدر اقول اذا كان القرار صحيح ولا خاطئ صراحه. فالحمد لله، والوالده بعد شهر قدرت تخرج، والباقي الحمد لله لساته في غزه. قدرت تخرج، ما نضع تحت يعني 10 خطوط، لأنه قدرت تخرج معناته دفعت مبلغ كبير جدا صحيح. من المال حتى تخرج، وإنه الوالد يمنع من الذهاب إلى الأردن، مع إنه في منطقة عمليات للأونروا في الأردن صحيح. يعني كان في لقاء سابق مع الأونروا وقالوا إنه منعوا عنا أذونات العمل والتأشيرات وما صحيح. إلى ذلك. الجيش الإسرائيلي حارب موظفين الأمم المتحدة يعني بشكل واضح، ومنع حرية تنقلهم في مناطق عملياتهم، مع إنها تشمل الأردن. ليش مش عارف قرار صحيح ولا خاطئ؟ يعني يمكن لو حدا تاني بيشوف اللقاء يقول يعني يحمد ربه طلع من الحرب، يعني أكيد صحيح. بس أنا يعني أنا كأسامة تفكير ثاني تماما. حتى أنا لما أكون بين الأصدقاء، سواء الأصدقاء العرب اللي تعرفت عليهم هنا في تركيا أو أصدقاء اللي في غزة، بيجوا بيقولوا لي نفس الكلام، إنه أنت أحمد الله طلعت نفدت منها ونجيت. أنا لي تفكير ثاني. خلينا نقول اللي هو ليش القرار صائب. القرار صائب لأنه حرفيا أنا ما كان بإيدي، يعني ما باليد حيلة كان في غزة، فأنا كان لازم إني أخرج من غزة وأتعلم قدر الإمكان وأكون طبيب ماهر بإذن الله وأرجع أفيدها. هذا المنطقي صراحة صحيح. لكن ليش القرار خاطئ؟ زي ما أسلفت، أنا كثير مرتبط في غزة، متعلق بغزة، متعلق بعائلتي. في حوادث خلتني برضو على نفس القرار، يعني إنه اخوي يعني لما زوجته استشهدت، انت الان هنا ما باليد حيله، انت نفسك تكون معه، نفسك تواسيه. يعني انت اخوانك واخواتك ضايلين في غزه. انا لي اخوين وعائلاتهم، اخوين واختين وعائلاتهم في غزه، ما بين دير البلح وغزه ومخيم الشاطئ. يعني غزه في مخيم الشاطئ وفي المخابرات مفرقين، حتى هم الاربعه مفرقين يعني. بتحس بعقده النجاه زي ما بسموها؟ عقده النجاه فعلا، انه انا الان هي مش بس عقدة النجاح، عقدة إنه أنا لاقي أكل، وفي عز المجاعة أهلي مش ملاقين أكل. أنا قادر أتعلم وأكمل تعليمي، في حين إنه أنا بحكي لحالي إنه حرفياً يعني في ناس أفضل مني صراحة، كثير ما شاء الله كان عنهم متفوقين في الطب، متفوقين في العلم، كان المفروض برضو عندهم فرصة يطلعوا يكملوا تعليمي. فأنا يعني بكمل تعليمي في مأكل، في مشرب آمن، بشوفهم من بعيد وما أنا قادر أعمل شيء. وفي شغلة تانية، إحنا بخصوص الناس اللي طلعت من غزة، إحنا لما يقولوا إنه اليهود قصفوا المنطقة هاي أو في مجاعة أو كذا، إحنا بنتخيل منيح الموقف، بعكس الناس اللي برا غزة صراحة قد ما يتخيلوا مش حيقدروا يتخيلوا الموقف حرفيا. إحنا عندنا تصور للموضوع. أنت حافظ الحارات والشوارع فعليا، فبالنسبة لك الأخبار والأسماء والهذا بالضبط، هي موجودة حية في ذاكرتك. قصفوا شارع أحمد ياسين، قصفوا حي الشيخ رضوان، قصفوا المخابرات. أنا كلها عارف ومتخيل قساوة المشهد، متخيل مدى القصف نفسه. لما يقولوا اليهود عملوا حزام ناري مثلا، عملوا قصفوا المنطقة هاي ب3 صواريخ، فأنا متخيل. أنت حضرت الأحزمة النارية طبعا؟ حضرت الأحزمة النارية طبعا. فأنا متخيل للموقف، وبالتالي ما أنا قادر أعمل شيء وما في لي حيلة. ولما أجي أشوف هنا صراحة إنه الناس، شو يعني حزام ناري يا أسامة؟ الحزام الناري عبارة عن تقريبا 5 6 7 طائرات أو أكثر أو أقل، بتعمل على منطقة معينة، بترمي صواريخ بحيث إنه هاي المنطقة تنمحى بحدود مثلا ممكن 10 صواريخ، ممكن 50، ممكن 100 حرفيا. إن هاي المنطقة خلال وقت قصير جدا ثواني، دقائق، دقيقة دقيقتين 3 زي هيك. فإنه هاي تعمل على إنه هاي المنطقة تنمحى، ما يعود لها أثر للحياة أو أثر حتى إنه يكون في مقاومة في المنطقة هاي. فهذا كثير، يعني الآن أهل غزة سمعوا كثير أحزمة نارية، بس صراحة كل ما يسمعوا حزام ناري جديد بيخافوا. اللي بيقول لك تعودوا، لا ما تعود، بيرجعوا بيخافوا، لأنه صعب، الإشي كثير صعب طبعا. وإذا صادفت إنه في أشخاص داخل هذا المنطقة فهم اندفنوا تحت الركام إلى الأبد. اندفنوا تحت الركام، وهي مسألة ثانية بخصوص الناس اللي تحت الأنقاض والردم. إذا كان في منهم حدا عايش فحيكون استشهد، وإذا كان حدا مستشهد أنت ما قادر تطلع جثته وتدفنه، وهذه مأساة ثانية طبعا من مآسي الحرب.
طبعا في عائلات من بداية حرب الإبادة لليوم وجثامين أولادهم صحيح. تحت ومنهم اللي تحلل ومنهم اللي تحللوا، ولم يبقى إلا أنه كنا عارفين أنه هذا الشخص هنا فقط، يعني صحيح. لا توجد غير هذه المعلومة، وهذا ما يفسر عدد المفقودين الكبير جدا لو كان شخص في مكانه مش مخبر أهله. طيب خلينا نروح يعني أخيرا، اليوم المغترب الفلسطيني الغزاوي المغترب كيف بتتغير مسؤولياته، كيف تتغير نظرته، كيف تتغير الضغوط النفسية اللي بيتعرض لها عما كان في الحرب أو في غزة؟ هلقيت صراحة أنا بقسمهم لقسمين، قسم طلاب وقسم عاملين. إحنا الطلاب خلينا نقول بنكون منهمكين في الدراسة، لأنه أنا برضو إنك تدرس وأنت مغترب برضو إشي صعب، ومعروف الكلام هذا. صحيح. هذا في الوضع الطبيعي، في الوضع الطبيعي، فأنت مطالب إنك تدرس بزيادة عشان تحقق حاجة ترفع راس أهلك وترجع تفيد غزة فيها. وفي نفس الوقت أنت ما بين حالة نفسية سيئة، تسمع أخبار أهلك نزحوا، خايف أي لحظة إنك تفقدهم، فما بين إنك تدرس وفي نفس الوقت مش قادر تدرس. وأنا صراحة شخصيا هاي المعاناة أنا بعاني منها على الصعيد الشخصي. بكون بدرس كذا وطموحي عالية، باجي حتى أنا ما بفتح أخبار، صدفة على جروب العيلة، على أخبار بتيجي لعندك. بالضبط، ما بتقدر تمنع الأخبار. فصراحة الحالة النفسية كلها بتتغير. حكيت بالنسبة للعاملين، فصار هذا الإشي زاد على كاهلهم كثير، إنه ما بين إنه أنا عندي خطط، ما بين إني خلصت جامعة بدي أشتغل، أتزوج، أعمل حياتي، أبني أسرتي، ما بين لا إنه أنا إيش بقدر أجيب راتب وبوفره أبعته لأهلي في غزة. فأنا ما بين إني أبني حياتي ولا أنقذ أهلي في غزة، لا صرت أنقذ أهلي في غزة. فكل الأولويات والترتيبات اختلفت تماما. وهذا يعني أكيد درستوه في الطب أيضا، يولد أعباء نفسية طبعا، أو ضغوط نفسية يعني لم يكن يتخيل يمكن الإنسان يمر فيها. صحيح. أخيرا يا أسامة، دايما بيحكوا إنه لا تعتادوا المشهد، بيحكوا للناس اللي برا. أنا ملناش في الناس اللي برا هليت إلا في الناس اللي جوا. هل أهل غزة اعتادوا المشهد؟ إطلاقا إطلاقا. بكل قصف بيرجعوا بيخافوا، بكل مجاعة بيرجعوا بيجوعوا، بيقولوا يا ناس أنقذونا. في كل أخبار، في صفقة ما في صفقة، بيرجعوا بيتأملوا، وكل مرة يعني ما بيكون في منه الأخبار. يعني أنا الآن على صعيد الشخصي، أنا لما أكلم أختي الأختين وأخوين، لما أكلمهم مثلا من الناس اللي بتقول إنه إحنا ما بدنا ننزح، إحنا بدنا نضلنا في غزة، لكن سبحان الله لما يقصف اليهود ولا يعملوا حزام ناري في منطقة قريبة بتلاقيهم جهزوا شنطيهم وبفكروا في إنه ينزحوا كمان مرة. فإطلاقا أهل غزة ما اعتادوا المشهد وما حيعتادوا المشهد، بضلوا متخبطين. صحيح. هذا من ناحية القصف والمجاعة، ناهيك عن موضوع التفكير الزائد. أطلع أضلني تمام، بدي أطلع من وين، بدي أجيب مصاري أأمن حق المواصلات، طب ماشي وين في مكان تاني، وشنطة النزوح شو بدي أحط فيها؟ ما هي الفكرة إنه إحنا عندنا في غزة الآن لازم تنقل كل أغراضك، لأنه خلينا مثلا على سبيل المثال، إذا من عندك فرشة راحت ما في بديلها، إذا من عندك غطاء راح ما في بديله، إذا مثلا أدوات طبخ راحت ما في بديلها. فأنت مطالب إنه مش زي بس تاخذ شنطة ملابس وأغراض وأوراق ثبوتية، لا أنت مطالب تاخذ معك كل شيء، لأنه إذا ما أخذت معك كل شيء ما حتلاقي غيره. فهم إطلاقا ما اعتادوا المشهد وما حيعتادوا. هذه الفطرة السليمة صراحة. صحيح، هذا الفطرة السليمة، على عكس الصور الغريبة اللي البعض بيحاول يروجها عن أهل غزة، إنه سنتين يعني زي 3 زي 4، لكن لا، في كل يوم في ألم جديد يعني. وإحنا بنسجل هذه الحلقة وأوامر إخلاء جديدة لمدينة غزة، خاصة في الغرب، حي النصر، حي الشيخ رضوان. أنا بتمنى السلامة التامة لأهلك يا رب. يعني مش عارفة إذا كان في تواصل قريب معاهم اليوم أو امبارح، يعني في النهاية كيف بتطمنا عليهم في هدول اليومين؟ الحمد لله احنا بنطمن عليهم أول بأول، يعني امبارح كلمناهم والأمورهم طيبة الحمد لله، لكن حالهم حال كل أهل غزة اللي هو التفكير إيش بدنا نعمل إيش ما بدنا نعمل. لكن هو الآن الوضع الصحي الحمد لله تمام وآمنين الحمد لله. نتمنى لهم تشوفهم عن قريب إن شاء الله بسلام إن شاء الله، وأمان بعد ما ترجع طبيب متخصص ومتفوق إن شاء الله. شكرا يا أسامة الهبيل، كنت معنا طالب الطب والناجي من حرب الإبادة في غزة، ناجي جسديا، بينما لا تزال العائلة والأفكار والذكريات كلها عالقة في غزة. إذن كانت هذه قصة جديدة لناج حضر أشهر من الحرب وعرف ما معنى النزوح وما معنى الخوف والقلق والأحزمة النارية، بينما لا تزال العائلة كلها هناك بانتظار مصير مجهول.
ففي هذه الأيام أوامر إخلاء جديدة تمهيدا لاحتلال غزة بالكامل بحسب تعليمات الجيش الإسرائيلي، بينما لا تبدو في الأجواء أي آفاق لوقف إطلاق النار أو صفقة أو حتى راحة يستحقها أهل غزة. شكرا لكم على متابعة هذه الحلقة. I'm Dima Al-Babidi. Thanks for watching. Stay tuned for the next episode. Bye bye.